في ليبيا والجزائر، واليوم بالضبعة 19/12 بحار الضبعة الساعة 4:30 بعد العصر. سبحانك يا يا اخوان، بعد ظاهرة الحوت الازرق اللي طلع على شواطئ ليبيا اليوم نفس الصوت انسمع من سيل الزرقاء. هاي الصوت سبحان الله يسترنا. سامعين؟ لا حول ولا قوة الا بالله. صوت واضح، صوت واضح. هذا سبحان الله، تسمعوا فيه صوته. سبحان الله، كأين وافقنا صوته يا علي. سبحان الله يا علي. كيفاش نخش انا، كيف خش انا والله. ايه غادي سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله وبحمده. سبحان ايه والله تقولها انا قاعد.